نزل بعز جلالك بجبروتك وعظمتك وملكوتك. نزل بعز جلالك بجبروتك وملكوتك. نزل بعز جلالك بجبروتك وملكوتك. اللهم إنه نزل مجاهدا مبالغا ورعا موحدا متألها. اللهم إنه نزل عندك شهيدا للإسلام والقرآن والعترة. هذا أولا. اللهم إنه نزل عندك قتيلا للإسلام، قتيلا للأمة المسلمة، قتيلا لسياستها، قتيلا لصيامتها، قتيلا لكيانها، قتيلا لعظمتها وسيادتها ومولويتها ووحدتها. يا من يقبل اليسير ويقبل اليسير، اقبل منه ومنا اليسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنه نزل بعز غفرانك وهو عبدك ومحتاج إلى رحمتك. اللهم احشره مع الأئمة الهداة المهديين واخلف على أهله في الغابرين. صل عليه وعليهم أجمعين واحشرنا معه مع عنايتك وعناية أروف ومحمد بإثرته الطاهرين. الله أكبر. الله أكبر. رحم الله من قرأ الفاتحة.